السلام عليكم ومرحبا في فيديو جديدة. الفيديو متاع اليوم هي باش نبداو في سيري دي زيكزارسيس. باش نحاولوا نحضروا بها للإكزامان دو CSWA. باش نبداو من لي زيكزارسيس اللي سامبل وفاسيل حتى نوصلوا لي زيكزارسيس كومبليكي ولا صعب شوية. وباش نستعملوا لي زوتي لي فونكسيون اللي تعلمناهم مع بعضنا في الفورماسيون، اللي تعدات. في في 40 minutes عملنا introduction للسوليد ووركس، لي فولو البازيك. باش نبداو باش يكون معانا ان شاء الله 50 اكزرسيس في النيفولو البازيك كل يوم، باش نحاولوا نصلحوا اكزرسيس، مهم اكثر من اكزرسيس في النهار. باش نحاولوا نحافظوا على ريتم تاع exercice par jour. وميم حتى إذا كان باش تلقاوني صلحت أكثر من exercice par jour. حاولوا انتوما تخدموا exercice par jour باش ما تملوش. وإذا كان تلقاو رواحكم صافا تنجموا تحضروا أكثر وتخدموا أكثر، اخدموا قد ما تنجموا باهي. لي زيكزارسيس الميز اون بلان تاعهم باش تلقاوها في لو جروب تونيزيا سوليد وركس جروب. الكوريكسيون اون فيديو باش تلقاوها موجودة في الشين يوتيوب متاعي. ما غير ما نطول برشا، جوست كانت انتروديكسيون صغيرة باش بعدين نبداو نخدمو في لي زيكزارسيس. ما غير ما نقعدو نحكيو حاجة واحدة في اليوم. مثلا كي باش نصلح ليكزارسيس باش نحاول نستعمل أكثر من اوتي، أكثر من فونكسيون، باش نحاول نبسط الحكاية، وباش نحاول نخدم ليكزارسيس افيك دو أو تخوا ميثود. إجاو نبداو. ماكمش قاعدين تراو في لي لونسي ديكزارسيس، أما تلقاوها على لو جروب كي لو جروب كي تحبوا تخدموا ليكزارسيس. باهي. باش نمشي ديريكت للسكيتش، نرسم سكيتش في التوب بلين. غلطت اخترت الفرونت بلين، فما حتى مشكل. باهي. جاو نخدمو على اساس اني غلطت في انا قاعد نخدم في الفرونت بلين، ونشوفو كيفاش نصلحو. باهي. هذايا خلينا نقولو التيب متاع اليوم. التيب ولا التريك متاع اليوم. التريك اون فرونسي، تيب تريك بالانجلي. باش نحاول نوريكم التيب متاع اليوم. باهي. كان تلاحظوا انت لهنا اللي انا البوان هذه ماهيش لي لوريجين، نربطها بالأوريجين هاكا كوانسيد مع الأوريجين. باش ناخو الديمونسيون اللي عندي. عندي ديمونسيون أ، هذيا الأ، الصون. وديمونسيون هذيا اللي هو سميها بي، 60. باهي. بعد تالي عندي باش نقسم هذي هكا، هكا. وبعديك باش نقسم هذي هكا، سي بون. بعد تالي باش نقسم هذي هكا، سي بون. بعد تالي باش نقسم هذي هكا، سي بون. باهي. باش نحط لي ديمونسيون نتاعي الكل. هذيا 20. هذيا ديستونس من هنا لهنا، هذيا من هنا لهنا، 20. باهي. إذا كان هذي ديستونس 20. باهي. وديستونس هذي من هنا لهنا زادا 20، سي بون. الديستونس من هنا لهنا، هذي لهنا لهنا 30، سي بون. باهي. والديستونس من هنا لهنا هذيك 20 زادا. توتالمون كونترانت، ما عنديش حتى مشكل في هذه. باهي. البوساج متاعي ب40. نمشي البوساج ب40، اما مش في لي بارتي الكل. هذيا البارتي هذي والبارتي هذيا ب40. البوساج ب40. باهي. سي بون. بعديك باش نختار السكتش متاعي، نعاود نعمل بوساج البارتي هذيا. حاجتنا بالبوساج ب30. بوساج ب30. البارتي هذيك البوساج ب30، سي بون. نعاود نختار السكيس نفسها، بوساج للبارتي هذيا ب20. البارتي هذيا ب20. بعد دونك البوساج للبارتي هذي، البارتي هذي. باش نكمل البوساج للبارتي هذي ب10. البوساج للبارتي هذيا، البوساج للبارتي هذيا ب10. البوساج للبارتي هذيا آخر بارتي ب10. باهي. باش نختارو مع بعضنا الماتريو متاعنا. باش نختارو مع بعضنا الماتريو متاعنا.
دونك لهنا هذه ما حكيناش عليها في لي فيديو اللي تعداو. نمشيو للماتريو متاعنا كليك كالعادة دروات. دونك نجي لهنا إيديتي الماتريو. في إيديتي الماتريو باش نختار الماتريو متاعي اللي هو فور اكزامبل لهنا نجيو لهنا سوليد ووركس ماتيريالز. دونك نمشي لهنا للستيل اللي هو لاسي نختار لي زي 1020 باش نعملو كومباريزون ما بين لي فالور اللي باش نلقاوهم. دونك لهنا صايي الماتريو كنشوفو ابليكي سي بون. دونك نمشي للبروبريتي دو ماس نمشي ايفالوي. في ايفالوي نلقى بروبريتي دو ماس. دونك نشوف الماس نتاع البياس نتاعي 1027 جرام. دونك بالجرام 1027. دونك ناخو ستيلو نقيد الفالور هذي 1027. باهي دونك باش نحاول نعاود نخدم نفس ليكزارسيس اما المرة هذي بالانليفمون دو ماتيير. دونك نخليو هذيك ليكزارسيس هذاك على جنب باش ناخو بيس بارت جديدة. في البارت هذيا باش نعمل ريكتانجل. دونك باش نعمل ريكتانجل باش نجي لهنا اوكي. دونك باش نجيو لهنا للبيس متاعنا اللي تخدمت. دونك البيس متاعي تخدمت. قلنا احنا كان تتفكروا انه السكتش ترسم على بلون غلط. دونك سهلة برشا. نجي للسكتش هذاك ونمشي لفوق فما حاجة اسمها ايديتي البلون ديسكيس. دونك ايديتي البلون ديسكيس في بلاصة نختار الفرونت. دونك باش نختار الفرونت. دونك باش نختار التوب ونقول له اوكي. تلقى كل شيء تصلح وعاودت رجعت دونك كيما انا نحب. دونك نمشي نفيريفي بروبريتي دو ماس نلقى نفس البروبريتي دو ماس ما تبدل حتى شيء. جوست بدلت لو بلان اللي قاعد نرسم عليه. دونك هذه تيب معناها افونسي شويه. بالنسبه لكم كان مازلتوا دي ديبيتون معناها في السوليد ووركس. دونك من غير ما تراها طفي عليها الضوء اختار ارسم السكيس نتاعك في البلان الصحيح ديريكت من الاول. دونك هذه سي بون كملنا حكينا عليها نخليوها على جنب. نرجع لل للتوب. قلنا للتوب باش نرسم على التوب بلين نتاعي. دونك لو بلان دو ديسو. دونك في البلان دو ديسو باش نرسم ريكتانجل باغ سومي. دونك لهنا باغ دو بوان باغ دو سومي هاذوكم. الديمونسيون نتاع الأولى 100 الديمونسيون نتاع الثانية 60 والبوساج ب40. دونك 60 والبوساج ب40. دونك البوساج نتاعي ب40. دونك 40 باهي. بعدين شنو باش نبدا نعمل في اونليفمون دو ماتير بشوي بشوي. نختار الفاس هذيك ونرسم عليها سكتش. دونك نرسم اسكيس. الديمونسيون تاع ريكتانجل هذيا نقولو راي 20. دونك الديمونسيون تاع هذي 20 وراي هذي وهذي قد بعضهم معناها راهم 20 الزوز. من بعديكا باش نمشي نعمل اونليفمون دو ماتير ب20. دونك باش نمشي اونليفمون دو ماتير ب20. دونك باش نعمل انليفمون دو ماتير تاعي ب20 اللوط. اوكي سي بون صار الانليفمون دو ماتير متاعي باهي. من بعد تالي باش نعمل انليفمون دو ماتير لهنا. دونك باش نرسم سكتش بتاعي هوني. دونك باش نرسم سكتش اخرى. اول مرة هذه سكتش ديمونسيون تاعها هذيا 30 ديستانس. دونك الديستانس هذيك نورمالمون 20 والديستانس هذيا من هنا لهنا دونك 30. باش نعمل انليفمون دو ماتير ب10. دونك الانليفمون دو ماتير ب10. انليفمون دو ماتير ب10 سي بون صار الانليفمون دو ماتير. واخر انليفمون دو ماتير اللي هو باش نرسم سكيتش على البلان هذايا ولا على الفاس هذايا. دونك سكيتش نتاعي هو كالعادة ريكتانجل من البوان هذايا يتعدى من هنا يوصل حتى لهنا. دونك هكا مش مشكل خليه هكا. ومن بعد نقولو راي هذي وهذي راهم كولينيير وراي هذي مع هذي مش مع هذي مع لاريت هذيا. دونك راهم كولينيير سي بون. كانت تلاحظو توتالمون كونترانت. باش نعمل بوسا مش بوسا باش نعمل انليفمون دو ماتير. انليفمون دو ماتير ب 30 خاطر هي ديسك هاو البارتي الوطنية اوكي. بعديك باش نمشي نختار الماتريو كيما اختارنا الماتريو بكري. اما المرة هذي ماني حاطو في الفافوري. دونك ديريكتومون اخترت الماتريو متاعي اللي هو الايزي 1020. دونك نمشي بروبريتي دو ماس
من هنا دوك نتوما تمشيو لإيفالوي نلقاو نفس الفالور 1027. دونك هاذيك الفالور نتاع البياس ام نتاعنا. دونك كمل ليكزارسيس هذا. أمام نجم نستعمل ميثود أخرى كان نحبو. دونك نرسم البارتي هاذيا ونعمل بوسة وحدها وبعديك نرسم البارتي هاذيا ونعمل البارتي هاذيا ونعمل بوسة وحدها وبعديك نرسم البارتي هاذيا ونعمل بوسة وحدها. معناها كل واحدة في اسكيس. دونك حاولوا تجربوها تلقاو نفس الفالور. نراكم في الفيديو آخرى في إكزارسيس واحد آخر.